هو. شقوق في الحيطان والما بدا كيطلع، النور كيطيح. طارق قرب للحفرة وشاف انعكاس وجهو في الماء. ورا وجهو شاف أكادير كاملة. دار خطوة اللور، فجأة سمع صوت الناس الفوق، الضحك، الحياة. وقف، رجع الحسين وقال: لا، المدينة خاصها الذاكرة، ماشي ضحية جديدة. شد الحجر ورماه في الحفرة، ولكن قبل ما يطيح كامل الحسين دفع طارق بقوة. طارق طلع الفوق مرمي حدا الحمام وهو مغيب. منين فاق كان الصباح والناس غاديين جايين، ما كان حتى شي اثر للحمام ولا الغطاء ولا اي مدخل. ولكن في الكاميرا ديالو لقى اخر صورة، صورة ديال الحسين واقف تحت الارض كيدير السلام وتحتها.